السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم جميعا؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ان شاء الله جولة النهاردة هتبقى من اسواق فتح الله فرع مرسى مطروح. طبعا فتح الله غني عن التعريف، منتجاته كلها محترمة والفرع قمة في النظافة. وفي منتجات كتيرة جدا. بصوا، هنبتدي اول حاجة بقسم الخضروات. انا خدت لكم كده في جولة سريعة. الاسعار جميلة جدا جدا، تعتبر زي مصر كمان، ويمكن في حاجات عليها عروض ارخص بكتير من مصر. ممكن توقفوا الفيديو تعملوا سكرين شوت وتزوموا، هتعرفوا الاسعار بالتفصيل. بصوا، انا زي ما قلت لكم القسم الاولاني ده هيبقى قسم المجمدات، فيهم كل الفراخ الناجتس والستريبس والوجبه الدجاج الكامله. عندكم بقى شركة أطياب وكوكي، وشركة اللي هي التوابل الشرقية، وشركة شيكيتيتا. فعندكم تنوع بين الشركات في فتح الله. بصوا، التلاجات مترتبة والأسعار كويسة جدا، وفي حاجات كتيرة جدا نازل عليها عروض، فهتقدروا توفروا وتشتروا كل الاحتياجات بتاعتكم خلال أسبوع المصيف. كمان صورت لكم في المخبوزات، وصورت كمان في قسم اللحوم البلدي، فهتستمتعوا بالجولة إن شاء الله. بصوا، دي كده البرجر الفراخ من شركة أطياب، برضو كانوا منزلين عليه عرض والعرض كان كويس. برجر اطياب بتاع الفراخ ده كويس. انا بحب شركه شيكيتيتا بصراحه، سعرها كويس في المتوسط، والمنتجات بتاعتها كويسه مش رديئه يعني، فانا بحب المنتجات بتاعتهم جدا وعلى طول بجيبها. وبرضو وانا هناك جبت العرض بتاع شيكيتيتا اللي هم كانوا عاملينه بمنتج كويس جدا، والعرض حلو قوي قوي يعني بصراحه. ده هنا برجر اللحيمي كانوا عاملين عليه عرض، والبرجرات برضو اللي موجوده اطياب وحلواني في اللحوم اللي موجوده في الفرع. تمام. بصوا، ده كيس كده برضو بفراخ بانيه. برضو انا جربته حلو قوي يا جماعة، والله بجد منتجات كويسة. وعلى فكرة في تلاجة تانية بيبقى عندهم سايب، يعني بيفتحوا كيس اطياب الكبير اللي هو بيبقى 2 كيلو، بيفتحوه وبيبيعوا منه سايب، وبيبقوا كمان حاطين الاكياس الفاضية عاملينها رول كده عشان حضرتك تتأكدي ان المنتجات دي تبع شركة اطياب. بصوا، منزلين كمية عروض جامدة جدا على المجمدات والمصنعات الغذائية. ده كده كان تلاجات البرجر. هنبتدي نخش دلوقتي حالا على تلاجة الخضروات. البامية عندهم الصغيرة السايبة دي جميلة قوي قوي، أحسن من اللي في مصر 100 مرة. ما بشوفهاش بصراحة في فتح الله اللي هناك، اللي هو جملة ماركت اللي في مصر. ما بتبقاش بالحجم ده، يعني بتبقى اكبر من كده بكتير. بيبقى في سايبه وكل حاجه، بس معرفش ليه مرسى مطروح بالذات دايما بيجيبوا الحجم اللي هو الاكسترا الزيرو. فبتعجبني قوي. بصوا، هبتدي اصورها لكم اهي. كل دي عروض عاملينها على على المصنعات الغذائيه بتاعه البرجر. خلاص اهو، اهي التلاجة اللي جاية دي هي تلاجة الخضروات. هنشوف فيها اهيت. ممكن تعملي بقى توقفي وتاخدي زوم وهتعرفي الاسعار. بصوا البامية، انا بحب البامية قوي بتاعتهم بصراحة. في الفرع دي البسلة. تمام. ودي البامية جميلة قوي. بصوا صغيرة ازاي وجميلة، يعني اصغر كمان من الزيرو، دي تعتبر الاكسترا. خلاص، هنبتدي بقى نخش على العروض التانية. اهو انا خدت لكم برضو ممكن تشتري اكياس جيفريكس، سواء ملوخية او بامية او قلقاس. برضو دي القايمة بتاعت اسعار جيفريكس. هنبتدي بقى. دي اللحوم البلدي، اسعارها 350 و375. تلاجة ما شاء الله منظمة، والحاجة زي الفل. تقدري تشتري منها زي ما انت عايزة. والشيف برضو راجل كويس، واداني رقم تليفون، ولو انتوا حابين تتواصلوا معاه اكتبوا لي في التعليقات، وانا ابعت لكم رقم التليفون بتاعه يبعت لكم الاوردرات. بصوا، الخضروات والفواكه كلها معلبة ومحطوطة في الاستندات. ده كان عرض على فيبا، عرض كويس برضو. كل دي تلاجات الخضروات والفواكه هناك. ده كان عرض على حلاوة بتاعت شركة حلواني، الكبيرة والصغيرة. بصوا بقى أسعار السمنة، هتلاقوا عروض جامدة جدا على السمنة والزيت والمكرونة. بصوا المكرونات كلها أسعارها حلوة قوي بصراحة ومتنوعة. وبقول لكم إن الأندومي فيه كل الأنواع، حتى الأندومي الكوري موجود هناك، سواء شركة كنور أو شركة أندومي نفسها. والمكرونات برضو نفس الوضع، كل الشركات موجودة هناك وعليها عروض وخصومات كبيرة، سواء الكيلو أو 400 جرام. اهو زي ما انتم شايفين. دي شركة روز جاردن تبع شركة فتح الله نفسه. منتجاتها حلوة جدا والله، مش وحشة، ما عدا بس اللي ما حبيتهاش قوي اللي هي الشوكولاتة السبريد، ما حبيتهاش في شركة روز جاردن. بصوا،
اهي. ودي برضو ايطاليانو بتاعة المكرونة، والضحى مكرونة، ودي سمنة فرن كانوا عاملين عليها، والهانم، والاكياس الصغيرة، وروابي، وجنة. بصوا بقى زيت الزيتون عندهم برضو عليه خصومات جامدة جدا، وشركات محترمة ومعتمدة وموثوق فيها. بصوا الزيوت كلها عليها خصومات ازاي. تقدري بقى تاخدي مثلا ازازة او حاجة في فترة المصيف اللي انت قاعدة فيه. اهو. دي شوكولاتة سبريت او الخل، كل حاجة عاملين عليها عروض. كمان انا ما جبتش كل حاجة، لان التصوير صعب شوية، فانا جايبه لكم يعني اهم الحاجات اللي هتحتاجوها في المصيف. الالبان، المكرونة، الزيت، السمنة، الأجبان. فدي أهم الحاجات اللي هتبقوا محتاجينها هناك. الشاي برضو بكل أنواعه عليه خصومات، والقهوة عليها خصومات. بصوا بقى طبعا أحلى قسم في فتح الله اللي هو قسم المخبوزات. بصوا قد إيه جميل. يعني ما ينفعش تروحوا مرسى مطروح من غير ما تجربوا المخبوزات دي كلها. لا، حاجة تانية خالص. الريحة أصلا جايبة لآخر الشارع، ومنتجاتهم ليها طعم مميز، سواء الميني بيتزا او الباتيه الصغير. او بيعملوا حاجه هناك كده زي مقرمشات اسمها كراكنز. بيبقى رقائق كده بالشوفان للناس اللي عامله دايت. بصوا دي الطحينه اللي بتتعسر، والفول السوداني اللي بيتعسر. برضو عندهم قهوه بتطحن قدام عين حضرتك، وبتاخديها معلبه ومعقمه في الجهاز اللي انت شايفاه. دي اسعار الاجبان والرز برضو. اخدت لكم كده جوله سريعه، بحيث ان وده البيض برضو سعره ده كويس. انا جبت الكرتونه دي كويسه وسعرها كويس والحجم ممتاز. ودي الريكفورد والشيدر والفلامنك. فكل حاجة هناك، الزبدة البيضة والزبدة الصفراء، بأي قطعة، حتى لو عايزة قطعة صغيرة بيدي حضرتك، ما فيش أي مشكلة خالص. عاملين عروض بصراحة شاملة كل الأقسام. يا رب تكون الجولة عجبتكم. ما تنسونيش من صالح دعوات.